من تيجي معنا من المغرب. أهلا بك أيمن. مرحبا وديع، مرحبا بالحضور الكريم، مرحبا بمشاهدي فرنسا 24. سنبدأ معك أيمن مع الوداد البيضاوي مع المجموعة الإفريقية الثانية في دوري أبطال والخسارة الثانية في مباراتين بالنسبة للوداد البيضاوي. الأسبوع الماضي كنا تحدثنا عن الموضوع، قلنا ربما الأمر ليس مقلق بالنسبة للوداد بالرغم من خسارتها على أرضها أمام جالاكسي، ولكن الآن بعد مباراتين الوداد من بين الأندية الكبيرة على الساحة الإفريقية يحقق أو مني بهزيمته الثانية بهدف لا شيء في الكوت ديفوار. هل هناك تفسير بالنسبة لكم في المغرب أيمن؟ أزمة الوداد هي حديث ساعة اليوم في المغرب في الإعلام المغربي الرياضي. صحيح أن الفريق بعد الهزيمة في نهائي دوري الإفريقي أمام ميلودي سان داونز يعني وخسارة اللقب كان له تأثير كبير على معنوية اللاعبين. بعدها دخل مباشرة فريق الوداد في منافسات عصبة الأبطال الإفريقية، تلقى هزيمة أولى في عقر الدار في مراكش امام فريق جالاكسي بوتسواني. هذه الهزيمه كانت مفاجئه بهدف 1-0. بعدها في منافسات البطوله الاحترافيه المغربيه تلقى الهزيمه بحصه قويه امام جيش ملكي في كلاسيكو تقليدي ب3-1، ثم هزيمه ثالثه بعد نهائي دوري الابطال كانت امام فريق اسك ميموزا خارج الديار بهدف 0. هذه ازمه نتائج يعيشها فريق الوداد. هناك كثير من التحاليل تقول بان فريق الوداد يعني لم يسبق له ان عاش هذه الازمه منذ سنوات، هي يمكن اعتبار اسوء انطلاقه في تاريخ الوداد في 8 سنوات الاخيره في عصبه الابطال الافريقيه. هذه الازمه خلت رئيس الفريق يخرج ويدير تصريحات امس وقال بانني كذلك ساهمت في هذه الازمه، بان المشكل ليس مشكل فقط مشكل مدرب او مشكل لاعبين، ولكن كلنا مسؤولين. اكيد ان فريق الوداد لا من المقومات سواء التركيبه البشريه او الخبره والتجربه التي اكتسبها عبر المشاركات في السنوات الاخيره وتعلقه ان قادر ان يخرج من عنق الزجاجه. سنرى هل هذه النتائج هي فقط سحابه صيف عابره ام ان الازمه اعمق بكثير من ذلك وان الفريق يعيش مشاكل داخليه حقيقيه. كل ذلك سنترقب المقابله المقبله امام إنيبيا تنزاني. وهنا نريد ان اشير الى ان في مجموعه الوداد يعني الحلقه الاضعف كل من فريق جالاكسي وفريق اسيك ابيجان هما متصدرين الترتيب. نعم سنتحدث عن ذلك ايضا، اعود اليك بعد قليل ايمن. لمين يعني مفاجاه وخيبه ايضا بالنسبه للوداد في مجموعه لم تبدو صعبه في البدايه على الورق مع جالاكسي مع سيمبا مع اسك. انا اقول اضافه الى واش قال ايمن والمشاكل ربما الداخليه وبالك الاخطاء في الخيارات وفي الاستراتيجيه، نظن واحد العامل الاخر تكلمنا عليه هنايا، الدوره تاع اللي لعبوها الدوره الاضافيه الجديده، الدوره الاضافيه دوري الافريقي اللي لعبوه في رتم 6 مباريات بالنسبه للوداد التي قضى مباراتين في ربع النهائي، نفس الشيء في نصف النهائي ومباراتين ايضا في النهائي. راك تضيف يعني مباريات وتضيف لا بريسيون ضغط كبير وكذا. نظن ربما عامل من العوامل اللي خلاو انه الوداد يمر بهذه المرحله، ولكن الحاجه المليحه اللي عند الوداد كفريق كبير يعني في القاره الافريقيه يعرف يسير المراحل الصعبه، ونظن حتى مازال اللعب لانه مازال 4 مباريات ويعرف كيفاش يتفاوض بالتجربه اللي عنده الخبره تاع اللاعبين تاعو كذا. ربما انطلاقا من المباراه الجايه يستقبل ولا يخرج؟ يستقبل. الا كان يفوز انا نقول لك يجوز للدور الثاني لانه تكون ديناميكيه. الا كان نتيجه اخرى من غير الفوز ربما هذا الموسم تبقى مباراه الان مع سيمبا مبدئيا. سيمبا اللي عنده تقاليد الان ولينا نشوفه ريغوليرمون يعني يلعب في المستوى العالي. نقول برك ولكن هذه حاجه عاديه. الوداد بعد سنوات 7 أو 8 سنوات متتاليه هو موجود في الادوار الاولى، ربما في بعض الحين ديبريسيون يكون في كره القدم. تراجع ربما في عده مرات الاهلي عدد موسمين الفارطين ما كاش بطل مصر وما كاش بطل افريقيا، يعني في بعض الاحيان بعض الامور يصراو للانديه الكبيره هذه. نزيد ناكد كلام لمين اللي هو ممكن ان نلقي نظره ايضا في نفس الوقت فيما تتكلم نوفل على النتائج وترتيب هذه المجموعه الثانيه. تفضل. الارهاق البدني بالدوره اللي سنوات جيده 6 مباريات في 4 اسابيع ولا في 3 اسابيع تكون ارهاق كبير وتنجم يكون ثم الديبريسيون معناتها تاع يكونوا في مستوى. انا معناها نشوف المستوى تاع الوداد والمباريات اللي قاعد يؤدي فيها ومعناها عنده مده 8 سنين ولا 7 سنين الوداد ولا في الربع الذهبي معناها الرباعي الذهبي في الكاس الافريقيه معناها الترجي الرياضي الاهلي المصري والوداد البيضاوي معناها فريق يعرف ايش يخرج من الازمات. معناها مانيش خايف عليه خاطر مازالوا 4 مباريات اللي نجم يرجع حتى ينجم يكون ينهي البطوله المصغره ينهيها الاولاني. معناها ما فماش حتى اشكال تنجم تصير في فرق الكبرى بعد الارهاق الكبير يهز فتره ظريفه باش يعاود يرجع المستوى تاعه. يعني كان هناك الكثير من المباريات دوليه ايضا فتره معقده والكثير من المباريات في الشهرين الاخيرين. عبد السلام، هي ازمه عابره اعتقد، لانه بالنظر الى المردود الفني الذي قدمه فريق الوداد ومثل ما تابعناه في الجولات الاخيره فريق يلعب كره قدم جيده جدا جدا بعلامه اعجاب الحق يعني فريق الوداد. انا متفاجئ من هذه النتائج، ربما هي بضاره نافعه رغم اني لي شكوك كبيره لانه سيصطدم في الجوله الثالثه والحاسمه مع فريق سيمبا، سيصطدم بالمدرب عبد الحق بن شيخ المدرب الجديد بن شيخ المدرب عبد الحق بن شيخ مدرب سيمبا التنزاني الجديد الذي يعرف جيدا الدوري المغربي ويعرف جيدا الوداد البيضاوي باعتبار انه درب لفتره ازيد من 10 سنوات في البطوله المغربيه. اعتقد انه سيكون اختبار حقيقي لقدرات الوداد وامكانيات الوداد ولكل تلك الكره الجميله التي قدمها في المراحل الاخيره، ولكن في النهايه هي انا في اعتقادي ستكون ازمه عابره للوداد. لدينا عينه ربما ايضا بالنسبه لي تحدثنا عن هذه المسابقه الجديده التي بدات هذا العام خوض الوداد 6 مباريات اضافيه. ربما هناك حاليا في الاتحاد الدولي الاتحاد الافريقي في اتحادات عده رغبه في ان يكون هناك مباريات اضافيه على الصعيد الانديه على صعيد المنتخبات بطوله العالم للانديه مع عدد
كبير من المشاركين. أي. شوف وديع باش فقط اسمح لي تفضل. كلام. هنا في هذا المنبر في هذه الحصه في 3 ولا 4 حصص الاخيره تكلمنا على موضوع لي بليسيور الجرعه عند اللاعبين في العالم. قلت احنا كنا تكلمنا على لي زيبوتيز تاع كاس العالم اللي تندارت العام اللي فات في ديسمبر، وكل التحضير تبدل وكل شيء تغير. وثانيا كنا تكلمنا على الدوره، طلبت مني رايي، قلت لك انا ضد هذه الدوره وضد هذه الامور لانه احنا تشامبيونز ليج والبطولات وكذا رانا في صعوبه في التنظيم وكذا. وهناك ناحيه ماليه ايضا، لا، لأن بعض الفرق فقط، والدليل انه هذه الفرق التي شاركت كلها راهي عندها نتائج مخيبه. الفرق اللي شاركت في هذه الدوره هذه ماهيش تعمل في نتائج جيده لانه التحضير مختلف ومباريات زائده وكذا، الى جانب اني قلت لك البطولات ماهيش تصير بوتيره عاديه. منتظمة. وافريقيا ليست اوروبا، السفر وكذا يكلف كثير من الارهاق وكذا. ولا نشوفوا لي بليسيور، نشوفوا اللاعبين اصابات كثيره واللاعبين ما مشي يعملوا، خاطر لانه العمل في الفريق ويزيد يروحوا في دات فيفا، يروحوا للفرق الوطنيه لانه اغلب اللاعبين تقريبا عندهم لاعبين دوليين مع المنتخبات الاوليه او منتخبات الشباب المحلي ومنتخب الشباب. لهذا كثير على اللاعبين ارهاق كثير وفي التحضير مذبذب، واحنا رانا نشوفوا النتائج الان. اعود الى ايمن دائما عن الوداد في المغرب، ما راي المتابعين؟ هل هناك قلق ام لا؟ لا، اكيد انه هذه النتائج هي نتائج سلبيه وهناك ازمه نتائج، لكن السؤال الذي يطرح نفسه بقوه الان، هل هذه النتائج عابره؟ كما قال الزملاء، كما قال المحللين، يعني تاثير الدوري الافريقي على مردود الفريق في الفتره الاخيره كان واضح. هناك عياء، يعني عياء بدني، وهناك كذلك تاثير نفسي، عياء لانك خسرت نهائي الدوري في النسخه الاولى. الوداد قدم مردود كبير، مستويات كبيره في هذا الدوري، لاعب كل 3 ايام كان يلعب مقابله، كانت تنقلات مكوكيه في المغرب، يقع في شمال القاره الافريقيه وتنقل الى جنوب افريقيا، دونك جنوب القاره، وبالتالي هناك مسافات طويله، هناك سفر لمده تزيد عن 6 ساعات، وبالتالي هذه التنقلات في الدوري خلفت اثار على الفريق، على مردوده، على الشكل البدني، وكذلك على المستوى النفسي خساره النهائي. اليوم فريق الوداد عنده العديد من اللاعبين يعني يعانون من الاصابه، يعني تفتقدهم في المباريات الاخيره، هناك لاعبين يعانون من العياء، وبالتالي التركيبه البشريه فعلا غنيه، ولكن ليس كل اللاعبين جاهزين. الان اعلاميا الجمهور العريض لفريق الوداد الكل يترقب كيف الى ما سيؤول يعني حال الفريق في الفتره القادمه. هناك 3 مقابلات مؤجله لفريق الوداد في البطوله المغربيه، سيبدا اولها بعد غد الاربعاء امام فريق المدير وجديه، ثم بعدها سيكون برمجه هذه المقابلات الاثنين ضد اتحاد توارقه ويوسفيه برشيد. واذا ما فاز الوداد في هذه المقابلات ال3 فانه سينفرد بصداره الترتيب وسيكون قادر انه يعود من بعيد. اظن ان الوداد كما قال الزملاء في البلاطو له من التجربه، له من الخبره. لا ننسى ان فريق الوداد تالق في عصبه الابطال لمده 8 مواسم، يعني لعب 3 نهائيات، فاز باللقب مرتين في ال5 سنوات الاخيره، اكثر حضور في الادوار النهائيه في 8 مواسم. وبالتالي سنرى كيف سيتعامل رئيس الفريق مع هذه الازمه، خصوصا ان هناك من يطالب براس المدرب في هذه المرحله. هناك انتقادات التي وجهت للاعبين، سنرى هل هي سحابه صيف عابره ام فعلا هي ازمه حقيقيه داخليه. وهنا ترجعوا لتقييم الفرق والانديه في افريقيا، هو تقييم مرتبط بنتائج المقابلات. مع كامل الاسف ما كاينش ادوات باش نقيموا عمل المدرب ومردود الفرق على المستوى الافريقي او القاري والمستوى المحلي، وهذا هو السؤال المطروح. ان كره القدم الافريقيه ما زالت تتخبط في التدبير، ما نقولش عشوائي ولكن ارتجالي، ويرتبط كثير بالنتائج في المقابلات. شكرا لك ايمن، كنت معنا من المغرب. شكرا لك والى اللقاء قريبا. لننتقل الى المجموعه الثالثه الان، هي المجموعه التونسيه. ابدا معك عبد السلام. نعم. ليس لا نتحدث عن خيبه ولكن عن خيبتين هنا. خيبتين بالفعل. خساره الترجي امام الهلال السوداني في تنزانيا، اقيمت المباراه في درس.